حلو. أهلا بيكم في الحلقة الثالثة من سلسلة مشكلة وحلها. المشكلة إنه أحيانا كتير مش بكون عارف الفرق ما بين فيستن وكنن، بتلخبط لما يجي حد مثلا يجي يقول لي تعرف الشخص ده كويس، او تعرف الفيلم ده اتفرجت عليه او لا، او ان هو يقول لي مثلا تعرف المعلومه كده وانا مش ببقى عارف اقول das weiß es nicht ولا das kenne ich nicht. خلينا الاول نتكلم في حل المشكله. لازم الاول اكون عارف الفرق بين استخدامات wissen وkennen. Wissen دايما بتكون يعني bezieht sich auf Fakten, Informationen oder Kenntnisse. Also بتشير لمعلومة حقيقة بنبقى يعني كلنا عارفينها. Wir wissen alle, dass Zigaretten gesundheitsschädlich sind. ده كده أنا كلنا عارفين إنه مفيش خلاف على المعلومة دي، إنه السجاير بتبقى مضرة للصحة. طيب الverb kennen bezieht sich auf Orte, Personen oder Dinge, mit denen wir alle vertraut sind. يعني vertraut يعني أنا عشت الحاجة دي، أنا أعرفها كويس، اتفرجت على الفيلم ده قبل كده وعارف تفاصيله، دخلت المحل ده وعارف البرودكت الموجودة جوه. يعني فأنا أقول مثلا zum Beispiel ich kenne diesen Film gut, also den empfehle ich euch. او ان انا اقول على سبيل المثال diese Person kenne ich gut. وبكده اخد بالي بعد كده لما حد يطرح عليا سؤال افكر الاول هل هجاوب بwissen ولا kennen.